لقد أحصاهم وعدهم عدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. أقرأ عادي لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. ما شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين. يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. جميل جميل ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن
لتشقى. ما شاء الله عليه الصلاة والسلام. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. بسم الله الرحمن الرحيم. طه. ما شاء الله جدا رائع أيها الشيخ، لا فضل فيه. امين يا رب العالمين. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. عليه الصلاة والسلام. إلا تذكرة لمن يخشى. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. ما شاء الله. لا فضل فوق شيخ. الله يخليك. الله يحييك. الرحمن. ما شاء الله. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن. جميل بارك الله في حسن صوتكم أيها الشيخ. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم. ما شاء الله. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. ما شاء الله. الله. لا إله إلا الله. الله. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى. ما شاء الله بارك الله. آمين يا رب. الله. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. الله أكبر. وهل أتاك حديث موسى عليه السلام.
وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. جميل جميل. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلعن عليك إنك بالوادي المقدس طوى. وأنا اخترتك ما شاء الله. فاستمع لما يوحى. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. جميل ما شاء الله. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. ما شاء الله. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. ما شاء الله. وما تلك بيمينك يا موسى. سبحان الله. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع وما تلك بيمينك يا موسى. قال هي عصاي. نعم جميل رائع جدا. فوق يا الشيخ. وما تلك بيمينك يا موسى.
موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. ما شاء الله. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي. الله بارك الله بارك الله. قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي. الله أكبر. وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى. الله. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف. ما شاء الله بارك الله بارك الله في حسن صوتكم أيها الشيخ. قال خذها ولا تخف. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. ما شاء الله. صدق الله